اهلا فيكم في فيديو جديد اليوم. كيفكم، شو اخباركم اصدقائي؟ اليوم بتمنى تكونوا عم تحضرونا من البيت مشان ما يصير معكم كورونا مثل الاخت هون، يعني خدوها عبره. كذاب. شو؟ انت اللي مكورن من الصبح، حرارتك ما عم تنزل. انا؟ ايه. المهم اليوم اصدقائي رح نلعب تحدي المهم اصدقائي اليوم رح نلعب تحدي ال emojis طبخات. لعبتي. انت كل شيء لعبتك وما بتفوزي ولا بلعبه. لعبتي. ليكي هي اللعبة لعبتي وانا عارف الطبخة. ايوه. روحوا. كباب هندي. لك والله كيف بدي احكي بس وسام، بسم الله. بسم الله، يلا. لحظة شوي، لحظة شوي، وقف. باش العساكرة. مزبوط. ما انت ما صبرت علي، قلت لك قول بسم الله. ليش قلت وقف؟ وقف لحتى ما اتفرج انا وهو يحزرها. غشاشين. لا والله. طيب ايوه. يبرق. مزبوط. ايوه. هي يرعد. هي أكلة يرعد. وسام، رز بحليب. ايوه يلا كيف بتصير عادي شبك؟ ما بصير، هي رضاعة بحليب. هي رز برضاعة. 3-1 لك؟ ايه. خلص بس رح ثبتك هون freeze، خلص. يلا هات hit me. ايه. بولو؟ Yes. باك. ما انا ما انا جزمز. انا قلت جزمز. انا قلت اول. هي قالتها. أنا والله والله انا جزمز. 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 ما مبين، ما مبين، انا اسف. القصة بدها اخي قديش عاطيتك؟ بعطيك ال double. طيب خلص ما محسوبة. انت جزمز. انت قلتي من امينيم امينيم امينيم، هيك قلتي انت. ما بصير غشاش وسام، انت شفت قبلي دقيقة، لك ما عم تفتح. دقيقة. بروستد؟ دقيقة. رز ودجاج معسلية؟ مسلح مسلح مسحب. دقيقة شوي. رز ويخنة فروج. لك وسام لا. هي جزء من يخنة الرز تستخدم فيه برميل. مندي. ما يبخن، ما بصير. دقيقة شوي. صرت تعزفي على الكمان. كيف مندي؟ ليش شو دخل النار بالمندي؟ هو المندي على شو بصير؟ اصلا لا نحن بنسويه بالبيت بدون احتباس حراري. يلا عادي. تمام تمام. وانا امي بالبيت بتساوي شاورما وما بتطلع شاورما، بس برضه بتسميها شاورما، برضه اسمها شاورما. تمام. وبتحط لها مايونيز. مايونيز؟ اي. ثلاثات. Okay ثلاثات النتيجة. تعال. يعني هي فعليا محشي؟ كنت بقول محاشي، كنت بقول محاشي. ليش صرت تحكي لك؟ ليش صرت تحكي انت؟ ليش انت صرت تحكي؟ لك ما تحجج بكل شيء، لك ليك كل شيء. هو ليش ما اعطانا وقتنا؟ لا حطيت هو الحكم مستعجل بده يروح ينام جماعة الخير، فهو ما خلص. يا لحمة صينية. لحمة بالصين، شو صارت؟ لحمة صينية. لك شغليه شغليه لهذا شغليه. لحم كلاب. شاورما سورية من رخيصة. بس دقيقة. شو هي اصدقائي؟ عن جد شو هي؟ يا وسام على الشواية؟ ممكن تسكتي تفكري بوحدة تحسيها صح براسك بعدين تحكيها؟ هاي الأخيرة كتير صح. شو هي؟ وسام على الشواية. وسام على الشواية، الله يوفقك. مو عربية. مو عربية؟ مكسيكانو؟ نعم. تستسلم؟ لا. أمريكية. لا تستسلم. Hot dog. مقبولة. 5-4. ما بصير، ما بصير. هو قال لك اياها أمريكية وما بعرف شو، متفق أنت وأخوك. اثنينكم أمريكية. بس طلعت فيه. الكلمة الثانية بنزل لك علامات كمان. لا خلص بقى. روح ابعد عني. سمك محشي. سمك مشوي. صيادية. يلعن يلعن يلعن، تراني بعرفها والله. لك انا كثير زعلان، لك كيف ما عرفت عن جد؟ حكم قديش النتيجة؟ 6 إلك 4 إلها. زنور الست. شو؟ هو ما بعرف هي هذا. okay ماشي سماح، يلا معلش معلش معلش، حكم من عندي ما بدي اياها. ايش اكابر؟ حنغير فيك على شوي. بعدك تمثيلية معي زابطة، ما عرفنا السر. ورق عنب. مظبوط. لك لسه كانت عم تحمل، لك لسه كانت عم تحمل. ما بصير. 7-4. هي أنا ما عرفتها. فاصوليا حب. مجدرة. مجدرة. مظبوط. بتعرفي مرض الجدري؟ انت بيطلع عندك جدري ما شاء الله. ما بتعرفي. بشرت احلى من بشرتي ترى ما في. ماكو. صارت عندكم يلا. يلا. ملوخية؟ فحوشية؟ شو هي، شو دخل بالملوخية هي؟ هي ورقة ملوخية انت شايفتيها؟ ايه ورقة ملوخية كيف؟ والرز. كفيها كفيها. ملوخية ورز. طيب. ايوه. لك حاجتك حاجتك كيادي. 8-5. بعد بكير معلش معلش، بعد في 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 في. شيخو؟ شيخ المحي. مظبوط مظبوط. من وين معلش شو هي كاسة حليب؟ هذا زلمة لبن، بلكي مو حليب، بلكي حاطط بقلبه لبن ومسوي عيران. طب ماشي عيران الشيوخ. نادي شو احكي؟ هلا انت لو كنت طبخه شو كان اسمك؟ بسبوسه. لحظة كثير صعبة هي. موت، حراق الموت، سم الهاري، بوسات السم، بوسات الموت، بأرواح أصدقائي ما بعرف شو تستسلمي، أنا برأيي هي نخليها للمتابعين، صعبة. سمبوسك؟ شو دخل؟ مزبوط، لا مزبوط. سم سم وبوسك. ايوه ايوه ايوه. بعرضك مين بعت لك اياها ولا شو في شيء في شيء في لك مخك ما بيستوعب هيك، انت لك قدراتك الذهنية وبعرفها. سم وبوسك يا عيني، معالجك ما بيستوعب لهالدرجة انت. سم الهي روح. مو انت كنت عم تقولي بسبوسه؟ طلعت هي. روح. عصافيري، فطاير عصافيري. مزبوط. ما بعرفها شو هي. لا لحظة لحظة، هي بطاقة ياسمين تبع الكرت ياسمين هي. ايه ما بعرفها. هي بطاقة يوغيو، بطاقة تستخدم عندما تفرش في التحديات. قطايف عصافيري. ايوه. اسفة. قطايف عصافيري مو فطاير عصافيري. ايوه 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 ايوه. ثمانات؟ مين بيجيبنا نحن؟ ايه. حاجة اللهم لا حسد. مين؟ يلا. كيك؟ تشيز كيك؟ حلو هو يعني شيء حلو؟ حلو. المفتاح في النصانية. ايه roll cake؟ لا وسام، شيء، لا شو اسمه كان، لك هي اللي بتجي هيك ال roll. إيه؟ هي اسمه لا تقولها، ما بصير وسام. امريكانا؟ لا لا لا, لا. شو؟ لك انتم كم يوم سويتوها، شو كان اسمها؟ مو صح؟ مو انتم كم يوم؟ لا لا انت عم تحكي على السينابون. لا مو السينابون. خلية النحل؟ لا لانه السينابون ما فيها جبن. خلية النحل؟ ايه صح. لا شوي، هي بتجي هيك مثل الامريكانا اللي بناكلها نحن. طيب. اكلة حمصية. حمصية. حلاوة الجبن. مزبوط. لا ينعن لك ينعن لك شو دخلك؟ حلاوة جبن. شو دخلك؟ لو شايلين هاي النصانية كنت حزرتها أسرع. وأنا صح؟ اوعى رح توصل ها هلا تقولي لي شفتها وما شفتها ومدري شو. احرق اصبعه. ايوه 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 ايوه. لك ايه شفت شو الله بيساوي فيه المغرور، بيرفع راسه بيعرض بقناته. مين اللي شو اسمه هي انت حطيت ايدك، شفت الغشاش شلون بيربح؟ لا ما شو كذب، انا شلت ايدي قبل والله عادي. لك تمديد ل 11 كونه صار في تعادل. تشيز كيك. ايوه ايوه ايوه. اول شيء بايخة، ثاني شيء سهلة، وثالث شيء ما حملت، رابع شيء ما ترقصي بتنكرزيني بس. لا. طيارة الفطر. فطاير. فطاير؟ طاير. شو طيارة الفطر؟ طيارة الفطر. فطايرة الطير. ما بتصير وسام. لحظة شوي، قديش النتيجة هون؟ لحظة ما رح انحسبت؟ انحسبت. مضبوطة مضبوطة النتيجة عشرات. عشرات. حاسمة هلا صح؟ يلا يا رب حاسمة، ركزي. focusing. شو برك؟ بنعرفها نحن؟ والله هي هون التحدي صراحة. لا بس انه بالعادة هذا التحدي. أوه يعني أكلة شامية. شامية. إيه شو اسمه؟ باذنجان، الباذنجان اللي بنقطعه بابا غنوج. يلعن. ول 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 ول. لحظة شوي، أنا كنت بعرف إنه هو بابا ومدلول مدلل، وأنا كنت يعني إيش دلول؟ بتصير عادي. لا شو اسمه؟ ما أصدق معلش، هذا هلا هذا شكل واحد غنوج. ايوه خلاص هذا شكل واحد غنوج كثير مغنج والله، قد ما من اكل حاطين له رضاعة، انتبهتي؟ يا وسام هلا لي 3 ساعات بجيب 10 نقاط عشان اخر شيء تيجي تاخذ الفوز؟ ما لسه. اصدقائي ماني مسامح وإلك خسارة. في ثواني، في عقوبة؟ في عقاب. شو العقاب؟ ما بعرف، ما بعرف ولا انا كمان. okay اصدقائي، لهون بكون خلص الفيديو تبع اليوم. شكرا كثير لمتابعتكم اصدقائي، احبكم كثير، نحبكم كثيرا، نشوفكم بفيديو جديد ان شاء الله قريبا. لا تنسوا ال like وال subscribe والحركات. شو هو؟ ما بعرف دقيقة. بس تعرفي بنصور. لازم. طيب okay. لا. يا مكيود يا غيور يا وسام، لأنه قناته.